والسلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا فيديو ديال اليوم. فيديو اليوم غادي نبداه لكم من الصباح، غادي دوزوا معايا نهاري من الصباح حتى العشية. اشنو غادي ندير فيه؟ غادي نشارك معكم اي حاجة درتها فيه. غادي يكون فيديو زوين حماسي. هنايا كيف شفتوا بديت من الصباح، فقت على هذا البيت هذا. هزيته الصراحة، هزيت ليه الماطله، مسحت ليه الغبرة، مسحت العود الغبرة وسيقته صافي، وبدلت ليه هكا الفراش، فرشت هاد ال couvre-lit هذا صافي. كيف شفتوا هنا راه عندي البيت غير صغير، ما راضياش عليه، ولكن ما عندي ما ندير. هذا الديور ديال الكرا هما هادو. في الاول انا كنت ساكنة في واحد الدار كبيرة كان فيها بيت النعاس كبير. الناس اللي متبعيني في الاول راه غادي يشوفوا البيت الاول اللي كان عندي، بيت كبير. فاش صوبت بيت النعاس درتو عند النجار، درتو على اساس هذاك البيت، درت الناموسيه كبيرة، la barre ديالها كبير، درت الماريو كبير، الكوفوزات هكا كبار. لكن من تحولت هاد الدار هذه فيها البيت هكا صغير كيف شفتوا. ضروري ما كتلقاوش الدار نفس العبار، لا في الناموسيه ولا هكا، لا في الصالون ولا في حتى شي حاجة. فيما كتبدلوا الدار ضروري كتكون اما شي حاجة خاصكم تزيدوها او لا تنقصوها. ما عندنا ما نديرو، ديور الكرا هما هادو. الله يفرجها علينا ان شاء الله يا ربي، ونديرو دويرتنا حتى حنايا، والله يفرجها على كل واحد كيتمنى شي حاجة. المهم قديت البيت، حلقت عليه كيف كتشوفوا، رجع نقي، حيدت ليه دوك طابيات باش غادي نصبنهم، حيدتهم، خليت صراحة الارض خاوية هكا. عرفتي راه كاين الصهد، غير طلقت الماء وسيقته صافي باش يتبرد البيت. هنايا كيف شفتوا حكيت لافابو، دوزت على الطواليت، اعزكم الله. غير ما شاركش معكم كلشي، راكم عارفين التصوير كياخذ الوقت. داكشي علاش خديت لكم هكا لقطات باش يكون فيديو حماسي وتحفيزي هكا وصافي. دوزت كيف قلت لكم على الطواليت، سيقت الدار، بردتها. عرفتي كان واحد الصهد مراكش، انا نبقى نقول لكم الصهد تيخرج الصهد عاد باش غادي نتهناو. في كاع الفيديوهات تبقاو تسمعوا غير الصهد الصهد. ايوا الله يرحمنا وصافي. مراكش سخون الصراحة بزاف. ايوا نتوما سافرتوا مشيتوا تبحرتوا ولا مازال؟ انا هاد الساعة باقا غير في مراكش. المهم كيف كتشوفوا دوزت على الدار، درت هنايا تي de javel صافي وسيقتها صافي، وعاودت بساني كروا. ما تنمروش ليا البنات على الصنداره ديالي، الصنداره مازال ما شريتهاش، تقطعت ليا مازال ما خديتها، انا لابسه غير ديال راجلي هنايا. ايوا صافي، وها نتوما معايا في هذا الفيديو. وصافي حبابي، من بعد ما سيقت هذا هو غدايا. هنا درت غير سلطة ديال الخيار مع الطون و les pâtes وصافي. وهنايا عندي كبيده مشوية، حطيت راجلي هو الاول تغدى مشى لخدمته، انا ما كانش فيه صراحة الجوع حتى ساليت عاد باش تغديت صافي. وكويس ديال العصير. وهنا غادي ندوز نصوب معكم واحد الحريشه، غادي نديرها ل goûter هكا، قلت نصوبها نحيدها عليا. درت فيها جوج ديال البيضات. هاد الحرشه هادي معتمدة عندي، كتجي بنينه وكتجي زوينة وساهله في التحضير، دغيا كتوجد صافي. درت هنا جوج كيف قلت لكم ديال البيضات، قبيصه ديال الملحة غادي نطربهم. زدت هنايا واحد كاس ديال دانون ديال ال vanille. وبنفس العبار ديال الكاس ديال دانون غادي ندير الزيت وغادي ندير السنيده. صافي غادي نخلط كيف شفتوا. غادي نزيد دابا السكر بنفس العبار كيف قلت لكم ديال الكاس ديال دانون، واحد الساشيه ديال الفاني. صافي غادي نخلط كلشي مزيان كيف شفتوا. وغادي نزيد هنايا الزيت حتى هو بنفس العبار، كلشي عبرته بنفس الكاس. صافي بنفس العبار ديال الكاس ديال دانون درتو حليب، كاس ديال الحليب. صافي دابا غادي نبدا نزيد السميده ديال الحلوة. درت هنايا الكاس الاول، غنزيد الكاس الثاني، الكاس الثالث. غادي نخلط ونشوف واش مازال خاصة السميده ولا لا. غادي نزيد، مازال كيبان ليا مازال خاصة شوية ديال السميده، غنزيد الكاس الرابع. صافي وغادي نخلط. غادي نخلي الخميره هي الاخرى عاد غادي نديرها. صافي القوام كيبان ليا هو هذاك. دابا غادي نزيد واحد زوج ساشيات ديال الخميره ديال الحلوة. صافي ونخلطهم في الاخر. هنايا عندي هاد ال moule هذا، ديروها في اي moule عندكم، ولا مقيله ولا اللي بغيتو. هنا عندي هاد ال moule هذا ديال الزاج، دهنته بشوية ديال الزيت ورشيته بشوية ديال السميده. صافي وغادي نخوي فيه الخليط. بالنسبة للفران شعلته غير من التحت وخليتها طيب، غير هذيك السخونيه هي اللي حمرات ليا الوجه ديال البسبوسه. غادي نشعل عليها غير من التحت. ها نتوما شوفوا القوام ديال الحريشه راه خفيف هكا باش كتجيكم رطبه وكتجيكم هشيشه. صافي ندخلها الفران حتى كطيب على خاطرها. طيبتها انا في فران ديال الغاز. ها هي من بعد ما خرجتها انا شعلت عليها كيف قلت لكم غير من التحت، وديك السخونيه هي اللي طلعت ليا الفوق وحمرات ليا الوجه ديالها. صافي هنايا الوجه ديالها دهنته بشوية ديال ال confiture ديال المشماش، وغادي نرش عليها الكوك. نتوما تقدروا ديروا كاوكاو مهرماش، ديروا لوز مهرماش اللي بغيتو. انا درت غير الكوك. صافي وهذه هي البسبوسه ديالي. دابا غادي ندوز غادي نصاوب معكم الرايب اللي كيجي ناجح وكيجي زوين. حاجة باش يصدق معكم الرايب، تبعوا معايا الطريقة الصحيحة باش يصدق معكم الرايب ويجيكم زوين. عندي هنايا اطرو ديال الحليب، ها نتوما اطرو ديال الحليب، نص اطرو غادي نديرو يغلى ونص اطرو غادي نخليه بارد. ها نتوما نص اطرو غادي نديرو دابا فوق البوطه يطيب. صافي في واحد الجبانيه غادي ندير نص اطرو الاخر بارد. الاخر راه خليته كيطيب. دابا هذا بارد هو اللي غادي نخلط فيه داكشي اللي بقى، نخلط فيه السكر الفاني. صافي دابا غادي ندير القياس ديالي ديال السكر، نتوما على حسب الذوق ديالكم. انا غادي ندير شي 3 المعالق هكا، بسم الله، 2 3. صافي درت 3 ديال المعالقات. غادي ندير 2 ساشيات ديال الفاني، كيف تقدروا ديروا غير وحده اللي بغيتو. انا بغيتو يجيني منكه بالفاني مزيان، فدرت 2 ديال الساشيات. هانتوما صافي غادي ندير 2 ديال الياغورت بالنكهه ديال الفاني. ضروري تاخذوا هاد النوعية هذه، ما كيكونش كريمي، كيكون هكا عاقد. هذا هو اللي كيصدق معاه، اللي كيصدق فيه الرايب. صافي، غادي نخلط هادشي مزيان. ضروري تخلطوه مزيان، ما يبقاش لكم دوك التكتلات هكا ديال دانون، تخليوهم. ضروري خلطوه مزيان. هانتوما نقلبو، هانتوما تنبقى كنخلط حتى ما كيبقاوش ليا دوك هكا دوك الكويرات ديال دانون، وكتذوب ليا سنينه. هانتوما صافي، ها الخليط ديالي البارد ها هو، والحليب اللي طيبت ها هو. ما يكونش سخون بزاف، يعني ما يفيضش، ما تخليوش حتى يفيض. كتخشيو فيه صبعكم هكا، كتحملوا الدرجة ديال الحرارة ديالو، صافي كطفيو عليه. دابا غادي نزيدو على هاد الحليب هذا ونخلط. صافي انا وريتكم طريقه سهلة يصدق معاك فيها الرايب. صافي ما كتبقاوش تخلطوا بزاف، غير كتخلطوا شوية حتى كينسجم داك الحليب السخون مع البارد. صافي هانتوما ملي كتعاودوا كتقيسوا الحليب ديالكم كتلقاوه دافي، يعني تعادل ما بين الحليب مع البرودة ديال الحليب الاول مع السخونيه ديال سميتو، تيكون دافي هكا. صافي كنديرو في الكويسات ديالي. غادي نجيب الزليفات اللي غادي ندير فيهم الرايب. صافي وغادي نعمرهم هانتوما، بسم الله. صافي نعمر الزليفات ديالي. الا عندكم دوك كويسات اللي كيتسدوا ديال الرايب، انا نوريكم بحال هادو. الا عندكم بحال هاد الكويسات هادو مزيانه، هادو زوينين. انا غادي نديرهم غير في الجبيبنات هكا. غادي ندير حتى هادو ما يبقاوش عندي فيهم بزاف، داكشي علاش ما درتهمش. هادو زوينين هاد الكويسات هادو، كيطلع فيهم الرايب. صافي كتدي عليهم بحال هكا. صافي ما غادي نغطي عليهم ما حتى شي حاجة، حيت الا غطيت عليهم هكا بالومنيوم ولا السلوفان ولا شي حاجة، هذاك كيرجع عليهم داك الندى ديال السخونيه كيرجع عليهم، وداك الماء كيعاود ينزل ليا في الريب. داكشي علاش ما غنغطيهم ما حتى شي حاجة، غادي درتهم هكا في اللاطه ديال الفران. غادي نخوي هنايا في الجنب المطايب، الفران راني شعلته فاش كنت يلا كنوجد فيه، شعلته طفيته صافي. وغادي ندخل اللاطه ديالي للفران اللي يكون طافي بطبيعة الحال، ما يكونش مشعول، يكون طافي باش هذيك السخونيه كترجع عليهم. صافي صافي دابا غادي ندخلهم للفران، رجع لهم ديك السخونيه ديال الفران ورجع لهم السخونيه ديال الماء، وغادي نخليهم حتى كيعقادوا. ونرجع معكم. صافي هنا حبابي من بعد ما داز تقريبا واحد 4 السوايع، هنا راه حطيتهم في الفران سخون وطافي عليه بطبيعة الحال، خليتهم في داك الماء طايب ومشيت la salle دوزت فيه العشية وجيت ودرت شحال من حاجة. هنايا راه حتى الليل تقريبا شي 8 الليل، هادي شي 8 ولا 9. انا غير في المونتاج قاديت لكم كلشي مقاد باش يجيكم فيديو مقاد ما تلفوش معايا. عاد باش حيدتهم من الفران لقيتهم كيف كتشوفوا عاقد. صافي ودخلتهم للثلاجه يبردوا. هذا هو الشكل النهائي ديالهم. شوفوا معايا، شوفوا الرايب كيجيكم ناجح 100%، غير تبعوا الطريقة ديالي. بسم الله. شوف عاقد، هانت شفتوا كيجي عاقد وزوين. بغيتي انتي تزيدي معاه شوية ديال ال fruits، الشوفان، شوية البنان، اي fruit عندك كتزيديهم. شوف عاقده. وديري لي اختي واحد ال like، ديري واش ما نستاهلش اختي واحد ال like، غير قولي لي. يلا هبطي وانتي كتفرجي وديري لي واحد like، شي تعليق زوين، الا ما عرفتي ما تكتبي ديري غير قليب. وهنايا العشية كيف شفتوا ضروري من الرياضة، الا ما درتهاش في الصباح كنمشي كنديرها في العشية. صافي كنخرج ديك الطاقة السلبية، كنتحرك، ضروري من ال sport. شوية اختي لدارك وشوية لصحتك والعناية بالجمال ديالك، وشوية لوليداتك وراجلك، وهكا باش تهلاي في راسك وتبقى عندك ديما الطاقة باش تعطي. Porque la última vez que vine tú no estabas, baby. Oh, vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover lento hasta que el dance solo junte nuestros cuerpos. Lento, yeah. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover lento hasta que el dance junte nuestros cuerpos. Muy lento. Más tarde vamos a enloquecer. Y si me dejas tú serás mi mujer. Cuánto se nota que me quieres comer. Por eso sé que vamos a enloquecer. Más tarde vamos a enloquecer. Y si me dejas tú serás mi mujer. Cuánto se وهنايا جيت من la salle، كانت معايا ماما، درت هكا كاسكروط، درت قهيوه، وها هي الحريشه اللي حضرت معاكم. كنتمنى الفيديو يعجبكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم. ما تنسونيش بالدعم ديالكم. خليتكم على خير، السلام عليكم.